موعد في الواحة. من جديد أخطأت الظن به، كنت أظن أنه جبار وشرير ومنتقم. جاء يطلب أن أشاركه الواحة، فلقد مل الضوضاء والصخب، واختار الاستجمام والراحة. ناقشته في طلبه وخالفت موعده. غبية أنا. كيف لم أحس أنه اشتاق أن تكون يدي وسادته، وأكون أمه وحبيبته وعشيقته وشريكة سهرته. غبية أنا. كنت ما زلت أظن أنني ما زلت خادمته، وهو القوي الذي أعاد لي كرامتي، وأنه يريد مني فقط صورا بفناجين قهوته. ولم أعرف أنه كان يجمع الحروف لعله يبدع في قصيدتي. غبية أنا. ظننت أنه يتلاعب بي مجددا، ولم أفهم أن طلبه كان طلبا محددا. الليلة أنعي أنا غبائي، فيا ليته يأتيني بطلبا متجددا. غبية أنا. أكتب حروف الليلة رساء، فلقد أضعت بغبائي فرصتي. أقف أمام كلمات وغزل من يعشقوني، لا يهمني من عشقوني، فأنا ما زلت له عاشقة. في عشقه لست. غبية أنا. غبية أنا. قال أن أرتدي لأجله الأسمر، وأعطاني الاختيار أن ينام على وسادة من الرمل، وقلت له أنني لن أجعلك تترك رأسك على الصلب، ففي صدري حنان أكبر. غبية أنا. يا ليتني صرخت فيه يا حبيبي في قلبي حبا، يوما بعد يوم يكسر حبيبي. غبية أنا. عادوا يسألوني من يشغل خاطرك، ومن هو وحي وإلهام وبطل الخاطرة. بالأمس كنت أقول أنه أملي وحبيبي، وأنا له في الصيف مسافرة، لأعيش معه نهارا صاخبا وليالي ساهرة. وهو نبض الروح، وفي الفؤاد مشاعري له سائرة. غبية أنا. فلم أفهم، وعاودت القول والظن أنه يراهن على ضعفي وقدراته. غبية أنا. لم أفهم أنه استغنى عن كل حبيباته، وقدم لي أنا وحدي الدعوة إلى الواحة. ياه كم غبية أنا. حولي أنا همس وضجيج وصرصرة. أهي عاشقة أم مجنونة أم راشدة؟ عفوا أحبائي، إن كنت عاشقة فهو علمني العشق، وإن أصابني الجنون فلحبه الفضل، وإن كنت راشدة لا، أنا طفلة أمامه. كم أنا غبية. أتمنى أن ألقى منه من جديد دعوة أو مكالمة أو رسالة، أو حتى أن ألقاه فأفتعل معه مشاجرة، شرط أن تكون تذكرتي للواحة صالحة. غبية أنا. فكم كنت له جارحة. غبية أنا. غبية أنا. غبية أنا. محمود السيد.